بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد أرسلنا موسى بآياتنا وسلطان مبين إلى فرعون وملئه فاتبعوا أمر فرعون وما أمر فرعون برشيد يقدم قومه يوم القيامة فأوردهم النار وبئس الورد المورود وأتبعوا في هذه لعنة ويوم القيامة بئس الرفد المرفود. ذلك من أنباء القرى نقصه عليك منها قائم وحسيد. وما ظلمناهم ولكن ظلموا أنفسهم فما أغنت عنهم آلهتهم التي يدعون من دون الله من شيء لما جاء أمر ربك وما زادوهم غير تتبيب. وكذلك أخذ ربك إذا أخذ القرى وهي ظالمة إن أخذه أليم شديد. إن في ذلك لآية لمن خاف عذاب الآخرة. ذلك يوم مجموع له الناس وذلك يوم مشهود وما نؤخره إلا لأجل معدود. يوم يأتي لا تكلم نفس إلا بإذنه فمنهم شقي وسعيد. فأما الذين شقوا ففي النار لهم فيها زفير وشهيق خالدين فيها ما دامت السماوات والأرض إلا ما شاء ربك إن ربك فعال لما يريد. وأما الذين سعدوا ففي الجنة خالدين فيها ما دامت السماوات والأرض إلا ما شاء ربك عطاء غير مجذوذ. فلا تك في مرية مما يعبد هؤلاء ما يعبدون إلا كما يعبد آباؤهم من قبل وإنا لموفوهم نصيبهم غير منقوص. صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين
سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال عليه الصلاة والسلام: إن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. قال الله عز وجل: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد أرسلنا موسى بآياتنا وسلطان مبين إلى فرعون وملئه فاتبعوا أمر فرعون وما أمر فرعون برشيد يقدم قومه يوم القيامة فأوردهم النار وبئس الورد المورود. بسم الله الرحمن الرحيم. Mwenyezi Mungu anatuletea hii kisa ya Musa, nayo ni kisa ya ngapi? Ya 7. Huko kina Hudi na Nuhu na Shuaibu na hii leo hii ni ya 7. Kwa nini Mwenyezi Mungu anatuletea? Ametuletea Mwenyezi Mungu hizo sifa tuzizingatie, tufikirie. ولقصة 7 ربنا جيب لنا ليه ربنا جيب قصة وري مرة 7 وقولي لنا آخر ناس مجرمين كانت كفين، آخر ناس عاصين كانت كفين، آخر ناس لعب ربنا من كانت كفين، آخر ناس لعب مرسلين من كانت كفين. كنا فكر كمان كان في فوستنا عاسين كلاسو يا نمنا نادي، كان في فوستنا مجرمين كلاسو يا نمنا نادي، كان في فوستنا أنا سلمان ربنا كلاسو يا نمنا نادي، كان في فوستنا أنا سلمان رسول صلوات الله عليه وسلم النبي بس كلاسو يا نمنا نادي مو كلاسو جان نبيان فتوانا دي كله حدثوا ليك فصلوا ليك كلموا ليك وآخر تاع الناس نادي كل تاع الناس اللي يقومون جانجا يعني يقومون أو مكاسا يعني يقومون
au dizesta ya ligomon sunu ligomon adab للعذاب ligomon سمون أبا كلمة الله كلمة الرسول كلمة كتاب الله كلمة الأنبياء منابا أتبتربون ligomon ناري ربنا كلم لنا كلم ليتا كلم لنا ولا قد حقيقة بلا شك أرسلنا إن رسول موسى نرسل موسى لكمتو نرسل موسى لا نستو نرسل موسى لا أمتو نرسل موسى ما سنو أدول كان كلا سنو ما حاجة يا ودي يا لا دي ودي يا سان دي ودي يا بريكا دي ودي يا كوبايا دي ودي نرسل موسى ما سنو ربنا كلم ربنا ما دوسوا مننا أيالو رسول من موسى ربنا كلم لنا شنو بآياتنا نحن نقول في القرآن تنا نقول في القرآن كيف في فيدا تنا نقول ربنا كلم لنا رسول موسى ما شنو مع آياتنا رسول موسى مع آيات تنا آيات دي شنو يعني رسول موسى مع شريعة الدين تنا آيات دي شنو نرسل موسى مع أحكام حكم تديني تنا نرسل موسى مع آيات تنا مع أحكام تشريع تديني تنا مع أوامر اللازم تلا من الله لا بيتو نرسل موسى لا ناس وسلطان مبين إن رسول موسى كمان محجة الفادي فادي مدليل الفادي فادي مميجزات الفادي فادي كده الدوبا دموه كانوا مرسال كده الدوبا دموه كانوا نبي من الله كده الدوبا دموه كانوا جاء ومرسول من الله أجل الرسول موسى لنا كده براينكم من آيات الله الرسول موسى إذا موسى دخل إلى تلي جب جميش تين وقاموا كده كنا بيا زاد كنور نوار على المبين متين لا سايا موسى وكان سارين لين بادو ولهوجة سارة تمون لا بلا تمون كن دبي بقابل أجل موسى جاء لا سايا لسال موسى جاد في وسط الأبيلات سارين نادي لسال نادي أجلبو دبيبا لا تكون لام لا تكون لام لا تكون لام لا تكون بدي هاي لكن أجلبو لام علين سلو هاي دبيبا قبل دبيبا ودينا المال دبيبا تحسين ميجي سوتي نفعنات أنا سعيد حق من نفهمون فيه ما نفهمون إيدا أنا أبي موسى نفهمون فيه ما نفهمون ومنين مسلم من جزة الله من موسى ما نفهم طوفان كأمطار كرم زراعة جنال كلها زراعة كله وجزا موسى أداب أنا سعيد عايز تقول منايل أيوة مو فكر فوقه مو فكر فوقه
wakamua fikira fogo ya adhabu hili kubwa mati waljarada wakati tamuta muna kalam tamuta neema kan kitri fi bele riziki kitri fi bele akili kitri fi bele muna basma amrala rabbuna jib jeshi to jeshi ta Allah sunu jara sunu msike jimsike witakum jole litakum tukum jagende da litakum mai na kalba kan jeshi rabbuna jib jeshi to fi kenya wode tukum mai na jawode tukum mai na kan zoba mziki kija Nairobi ili شمسي ودي مكبين شمسي ودي مكبين بكان كل جد من نهار بكان كل جد روما يجي مكب دور في الليل كده من نهار وكان أصل ساعة زودة يجي كده شمسي قابلوا دو باوتون كمان قابلوا وانا كده زي الفلسطين ويجي مكب يوم أكل ما Jige gida, joma la jirani shamba kulu gumu, korofo kulu pili, chili kulu pishu, kulu pili, yana kulu mishiem, Kenya ta. Jige kinezi. Jige wade. Kanyenezi sade wade. Sade mumaki tertiri mungkini jidir wala. Munazi, nizira munazi di. Kila jala akhdar. لا جالكين مو بيسوي وباكل كل من لا سيوده لقد شاب ممكن ينوت سابا ستلاته كان تمشي تال يوم جتي من ساوده اللي تبى ستلاته اجا جين كلاس من جيت مش دير مش هذا كل كلاس da jeshi ta abu jibu jeshi wadda fi zaman da Musa zige da akula jana girin su kulu kala siya batu man kulu yala makin jibu sunu komma دوما الفجيل زي ما ده كمان جيبوه قومول جابوا موسوما عجل واي كل ما قومول مليون ما مليون تقومول بكيتي تو بس قومول ده رزقي تمام وين وكلا بس كلا جولا لعبة موسى أو كم مفسرين نادي مقومول بيكلمون شنو سوس بس أنا زيجة كان ما أقدر أكل أنا لشري أنا مرامبا أنا لوبيا أنا فاصوليا أبونا جيب سوس سوس جا سوس كمان كيدو أنا كيرادو kuru sasuye simbiti simbati suno susu karab tukumar susu karab akili hadi nzige karab figrin takim susu je karab bisi takim ngal magalan karamana de adab tarabuna la nas ala aba amru rabbuna la nas ala asi amru rabbuna la nas al taka fi ni'mata ربنا دي أدبت ربنا وسلوم يعني مدين ربنا وضفاني ربنا جيب لهم غونيو كتري في بالي غونيو كتري في بالي
fata kasu ma dai goyo nutu kasu ma to asko te asi matim adam te tunu odi do ta askutu kilo di ka fu tunu goyo kelema nutu kasu ma to aya matim wadama abuna jibilo mo tunu donc kila asi alaza suru moyo adribo do kila asi alaza suru ajalu alaza suru kan tefe libina adribo do kila alaza suru mona alaza suru kan adribo suru do ayin kuma za bode azaba sura mo la bani sai te kuma za ko so we an kun fi suratul araf na gara da fukuwala na kuna guri guato frostana mujrimin adabto la nasasin adana da kura bana jibide kan le compte Musa destare de kan mon fi njeru aw de kan mon fi fara ma fara adam dia adam dia jibu nomor coba pasi dia adam dia jibu nomor sama fasidi dia adam dia jibu nomor sama mujrimin ya rabbuna jibu kisah nomor ya كنا قايم كنا نعرفوا ما بيفاجئ ناس مجرمين إلى الله ما بيفاجئ ناس مجرمين في حياتهم من في حياتهم ما بيفاجئ لكن في موتهم ما بيكون فلاح من حياتهم ما بيفاجئ لكن في موتهم ما بيكون شنو ما فلاح عادي جودي كنا ندي شاكين مو وندي شاكيك مو وكنا نعرفوا يا زيدين ما بينافع أنا سمعوني في الدنيا هنا يقال لي فعل قال لك أنت بنافع نعرف تتبعها لكن بكرة قدام الله نافع يا ربنا كلام ولقد حقيقة بلا شك أرسلنا الرسول موسى نبي موسى نرسله بآياتنا ما آياتنا يا قال ربنا كلام لنا دي وسلطان مبين وناس المعجزات الفادي قولي كانوا نبي من الله نرسل موسى لمنو ربنا قولي لنا نرسل موسى وين هذا ربنا نرسل موسى وين لما تاكل فتريبا نقوم نرسل موسى وين أسمع ربنا قولي لنا نرسل موسى وين نرسل موسى إلى فرعون نرسل موسى إلى فرعون فرعون ده كان سلطان واقف في المصريين نرسل موسى لهم وملائكة وكبرين تقومتوا وقمتوا ملائكة وكبرين تقومتوا وقمتوا نرسل موسى إلى فرعون وكبرين تقومتوا وقمتوا نرسل موسى رسالة النبي يكون تسنو تعبد الله رسالة النبي يكون تسنو توحيد الله الله هو واعي رسول موسى يكون ربنا ها ربنا بسبب ذلك وربنا ربنا بسبب ذلك بيجي سوسو مو عزو شرك بعد مو لا وكما أنا ربكم لا فأخذه الله نكال الآخرة أمسك فرعون عذاب من في الدنيا لقال فيها عذاب تآخر لقال في الدنيا يقولوا عذاب يجيبوه ربنا مسيبوه بس إلى فرعون ربنا كان أنا رسول موسى إلى فرعون وملئه وكبرين تقومتوا وقمتوا لكن كلنا نرجع سننا قمت موسى نرجع سننا أنست موسى نرجع سننا باكيتا جروب موسى
موسى كلم الأول كلام رسول الله، لكن أنا سيدي كنت كلام موسى ده في ياجي، لكن أنا سيدي فكر في كلام موسى ده، لكن أنا سيدي كنت كلام موسى في الميزان. إن باينا أنا سيدي ما فكر في كلام موسى، ولا سيدي أنا سيدي ما جاني في كلام موسى، بعد أنا سيدي أليس كلام موسى، أليس كلام موسى، موسى نادي من الله منابا مروين فاتبعوا أمر فرعون، فاتبعوا أمر فرعون، فاتبعوا أمر فرعون. هذا كلام نبي، ده كلام نبي ولا ده كلام سؤالية؟ فاتبعوا أمر فرعون ما فهموا بالمعروف كلامه ده، فيش في عدل الماس ما كلام ده، ما فهموا بالمعروف ما كلام. أبغى كلام أنا سمعت ده منابا كلام موسى جمع فاتبعوا منتبه أمر فرعون تفرعون. ده كلام نبي ولا ما كلام نبي؟ ده كلام نبي. أنتوا كماورين ما كلام ده؟ أنا سيدي من أبى تابع أمر الله، من أبى تابع كلام الرسول، من أبى تابع كلام كتاب الله، بل منتبه منه منتبه فرعون. فاتبعوا أمر فرعون، منابا كلام الله، منتبه أمر فرعون، منابا كلام موسى، منتبه أمر فرعون، واتبعوا أمر فرعون. وما أمر فرعون برشيد، يلعبون كلام سنعين. وما أمر فرعون برشيد، وأمر فرعون ما الدين. وما أمر فرعون برشيد، وأمر فرعون ما سنو ما الدين ما رشيد ما ساوى. أمر فرعون ما ساوى ما الدين، ما ساوى ما الدين. ما ندرسه كلا لقال السكر أمر توماتين، كلا لقال سميلة أمر توماتين، كلا لجنوم أمر توماتين ماتين. منابا كانوا المستجابة منابا أمر الله منتابع أمر فرعون. إذا كنا كلمات هذه وما أمر فرعون برشيد، وأمر فرعون ده وحكم فرعون كلمات فرعون ما دين ليس برشيد ما دين ما سوى. وفرعون سيبكم عينكم ومين وبوصل من أو بوصل لعنة الله، وبوصل في سحب، وبوصل في عذاب. كان وصل لعنة يقدم قومه، يقدمه وبكون قدام قومه تانسته. فرعون بيكون شنو؟ قدام تانسته. فرعون بيكون يخدم قومه وبيكون قدام تانسته. إذا قال الإمام يكون قدام تمامته، يا فرعون كمان بيكون قدام تانسته. ما دام هو جروب ليدر وبليد أناس تابعوا، ما دام هو جروب ليدر وبليد جروب تاناس التابعوا، ما دام هو يا قدام تقومتوا وبقدم أناس التابعوا يخدموا قومه ويكون قدام تقومته يوم القيامة. يوم القيامة الناس اللي تابع فرعون كله بيكون وراءه، وفرعون ذاته بيكون وين؟ قدام يخدموا قومه. إيه
يوم القيامة في يوم القيامة فأوردهم النار وبيكون قدامتكم توقوا دي ناس دي وين؟ فأوردهم النار فأدخلهم النار ودخلهم في جنة في جهنم فرعون بيسمون قدوم دخلهم وين؟ في النار زقال مكان ukisugwa anazide fi Misri ini ukisugwa anazide fi dunia ini fi wadara majahala mawi kaman yawmadin ukisugwa anazide ukuni imam anazide tadakhala fi nar ya kila man azul awaja fi dunia ini obikuni imam ta group to على أوكليد كلا من أزول أوجا في الدنيا هنا وقسوكم توم أوجا كمان كده مرحونا أو بيكونوا شنو أو كل شنو أو بيكون يا قسوكم توم قدي في بدل يوم ندعو كل أناس بإمامهم يوم كيجا يوم كيجا نبدأ كل الناس بإمام توم الإمام تسالى بلا ما يتكلم الإمام تسالى بلا الإمام تكاتيا يتكلم الإمام تكاتيا الإمام تسرقة يتكلم الإمام تسرقة الإمام تظلم يتكلم الإمام تظلم ندعو كل الناس كلا ما شنو إمام توم وكل جروب عندي شنو يا كل جروب عندي شنو kila grupu ni suno imam tombon kila grupu ni suno imam tombon bas yakadomo kama Firaun bikun kidamu komto kisugu komto ogodi komde wen yomol kham fi qiyam ogodi wen fawrada umunda وبداخل komto de kulu fina وبئس الورد المولود بئس بالتالي كبئس الورد دخلوا المولود اللي دخل في النار دخلوا بتال كبيشة دخلوا تدخل النار دخل البتال دخل وين؟ بئس بتال الورد دخلوا المولود دخل في النار ده دخلوا بتال ما رواي وأتبعوا في هذه لعنة ويوم القيامة بئس الرفد المرفود وأتبعوا بتبع ورومون بفتنشا ورومون في هذه لعنة في دار الدنيا فرعون مقامته ممكن في لعنة لعنة شنو؟ تكون بوي من رحمة ربنا وفي آخرة كمان لعنة تانية هل تكون بوي من رحمة ربنا كمان ممكن بيكون في رحمة ربنا في الدنيا ماما في ربنا غير من رحمة ربنا وفي آخرة كمان وتبيو وفتنشا لومن في هذه الدنيا ودي لعنة ويوم القيامة ويوم القيامة كمان لعنتان يعني في الدنيا من الإسلام وفي آخرة كمان من الإسلام بئس الرفد المرفوع بئس بالتالي بئس الرفد زوادي المرفوض الوديود أتيا بالتالي كبيسة تعتايا أتيا الوديود أتيا أجل ودي تساكي من غير مقابل من غير مسلوم ليتا أجرة أتيا ودي ليتا نار ودي ليتا جهنم
dada batali kabisa kambodi itaki jahannam bisa batali kabisa alwirdo atia almawrud albodi lita kambodi lita sunu jahannam mata kuna ashi wasan kita mwenye liko atia ta jahannam mata kun mujrim wasan kita mwenye liko atia ta jahannam mata kun fasik wasan kita mwenye liko atia ta jahannam de bisa batali kabisa alwirdu tazawadi au atia المورود الدودي كان يبودي لازل نار تكلم مودي ذلك من أنباء القرى نقصه عليك منها قائما وحسيدا يا رسول الله يا نبي الله يا محمد صلوات الله عليه وسلم ذلك منادى ذلك منادى من أنباء من خبرات القرى تبلي نقصه عليك علينا جي كلم ليتا أنك حدث ليتا منادى من الخبرات تبلي أنك كلم ليتا من وقت تنبينه لك النبي محمد صلوات الله عليه وسلم قرون بقرون قرن منا ناس موسى من شوي يعني زمان زايد لكن جوش النبي محمد صلوات الله عليه وسلم أنا زمان زايد من يا رب ربنا كلام النبي ذلك من أنباء القرآن ودل خبرات شوي بتنس موسى هود تنس يونس تنس موسى دي خبرات تعنت زمان أنا كلام ليه إذا تمارف أنا سدين ولا بنيت هم تمارف ولما فضل بنيت خبر تاناس نمنسيا ولما فضل بنيت خبر تبنيت ناس نمنسيا إلا أن الله إلا أن الله إلا أن الله لو بنيت خبر عجيب وخبر النسيا وخبر تمام وخبر السوا أنا يا الله بكلم ليتا ولا ما فعل جال سميله بكلم ليتا خبر ده ولا ما فعل قال السكر بكلم ليتا خبر ده ولا ما فعل بدون بكلم ليتا خبر يوم ما يتفي ما إلا أن الله أنا هذه كلم ليتا يا رسول الله خبر النسيا وخبر الهديل وخبر الصوصارة ذلك منادى من أنباء القرى من خبرات تبلي نقصه عليك علينا كلام ليتا علينا حديث ليتا وخبر تبليته في بلي تجيس تانس بلي تنوح بلي تهود بلي صالح بلي إبراهيم وسلوط متى شوي خبرت دني بيد له كل فوق كبارين انت يا رسول الله لا تتبني سعيد منيك يا ما خبر تومون ولا ما فضل بكلام ليك خبرت تومون الا انا الله انا لا ناري يكلت خبرتها ناس منادى ليه تريك امتك كمتك فكر فوق ناس نادي كلمه ما كنت قال ناس نادي سوا كلهم يكون عايشين زقال الناس نادي مو يكون مجرمين زقال الناس نادي مو يكون بطلين زقال الناس انا ده يكون بطلين الكريكي الهراغو الكتيسي في جوتورا كتيسي في جو مويو دان كتيسي في جوتورا دان الساقا جاف ساقا كوري راد كوري مو يكون ميتين دان من كلمة دي يا رسول الله كده نستكده بدأ كون زعنا سنة كلمة نايمة
anasi asirabuna rabuna masebu bimana sunu anasi asirabuna rabuna ma sebumon تروم ما كل زاناس وتلك ذلك منادس من أنباء القرى من خبرات الدار بلي نقصها عليك أن كلام ليتا نسوم كثير منابا كلامات المرسلين تنا منابا كلامات نبيان رسول الله منابا منادي خبر منك كلام ليتا منها من بليت نبيان هذا قائم في ودينا قداسة دي يقالنا سنوبنان دي بليت شوائب يا قال ناس المصري دي بليت تموسى مفراو من بلدنا في ودينا قداسة دي في قائم ويقف النساء فيه وبلد ودين حصيد دانين بلده maha kasru bele de manas mutuato maduato murkulu kasru marawai zekan bele tamudu bele de arabuna dikele modal mama hade arabuna kelo fi ayat alquran dana faja'alna aliyaha safilaha wa amtarna alayhim hijaratan min sijil ditipa do diletokum de bele ato talut bele talut إن محمد الأرضين ناقل فوتي ما فجأة الجبال كان إلى كل بلنا ما فجأة الجبال بوكو يا سيدكم جلادي أنا سلا كرايتكم ما كرايتكم أنا ساتفيكت تون جلادي سنو ديد سي أبدا كنا وسو مجرمين كفين وسو عسين كفين في زده كنا ما كنا عسين في زده كنا ما كنا مجرمين في زده كنا ما كنا أناس فاسقين فاسدين يلا ربنا كده وما ظلمناهم ولكن ظلموا أنفسهم فما أغنت عنهم آلهتهم التي يدعون من دون الله من شيء لما جاء أمر ربك وما زادوهم غير تتبيب أسمكم كلام ربنا ولا كلام كبير كنا فهم كلام ربنا ناي فهم كنا بوصل وين يجي وين ما كلام ربنا أسمع ربنا كلام شو وما ظلمناهم إنما ظلم الناس يعني أنا الله أنا سلي هي كده أنا ما ظلم متى أنا كيري كمون تفكر أنا ظلمونا متى أنا كيتي سمون تفكر أنا ظلمونا متى أنا جبران كاتلومون تفكر أنا كاتلومون أنا كلام ليتا إتال حي ناري غاغا القرآن إتال حي ناري غاسما إتني ساكل ناري تني ديجري ناري تني إلم ناري أنا كلام ليتا وما شنو وما ظلمنا إنما ظلم الناس أنا ما ظلم الناس دي كان دنيا تاكم دي تكيم دنيا تجستس تهيومن رايت أنا كلام ليتكم أنا ما ظلم سلسان تاكم بسيط تكم تميدوا لسان وسقال ربنا تكم بذكر النار بكلم تكم ميدوا لسان لكن أنا كلام ليتكم وما ظلمنا أنا سدي أنا ما ظلم ولكن ظلموا أنفسهم نقول أنا سيدوم ودي أساسونه ولا ظلم نفسي تمام سيدوم مدر نفسي تمام كيسيدوم كفين مدر نفسي تمام سيدوم منابع أمر الله مدر نفسي تمام سيدوم كفين منابع أمر الرسول مدر نفسي تمام كفين منابع كن تايا ربنا منابع تايا ربنا
Kisere musul nafsi to mo sedu yala dul man ma dul nafsi to mo sedu de fi shaytan kan mon gabudu de mana fo bonaje junun al kam mon gabudu de mana fo bonaje sana mal kam mon gabudu de mana fo bonaje yala kila man alkalmu gabudu de mana fo manaja ya rabbuna garja kelam linna mudale fama aghnat anhum aliyatuhum fama aghnat manafa haja lo wala nasde sunu manafa aliyatuhum rabbana tamal kam gabudu de mana fo manaja kun karabana de rabbana tasil kan bidara kan binafum kan bisadumon لكن أنا قلت الأداب تيوسف فما أغنت عنه من أفهمون ربنا تمنى كان من قابل سلام تمنى كان من قابل دي منافع وجود تمنى كان من قابل دي منافع دعوة تمنى كان من قابل دي منافع تمرة تمنى كان من قابل دي منافع قلوب تمنى كان من قابل دي منافع شتنا تمنى تقول كان من قابل دي ماذا شنو منافع فما أغنت عنه ربنا تمنى من أفهم مناجة ربنا يكو التي يدعون من ربنا تمنى كم قابلوا بدل الله ربنا تمنى كم قابلوا بدل الله ده من أفهم مناجة ربنا تمنى كم قابلوا بدل الله ده فما أغنت منافع عنهم لهم حاجة التي ربنا أن يدعون كم قابلوا من دون الله بدل ربنا من شيء ما نفهم في حاجة بالكل منافع مناجة إيه منافع مناجة وقت يجو لما جاء أمر ربك لما جاء أمر ربك بكن وصل كلاس أداب تا سيد الكلا جدا وكان جاء أداب سيد الكلا جدا ومنا نسلا أبا عبد ربك منشرك مرابونا منابد سنم منابد شياطين منابد جنون أداب كنجا جنون مساد مناجا أداب كنجا شيطان منافو مناجا أداب كنجا سنم منقابل دي كل منافو مناجا فما أغنت منافو مناجا وما زادوهم غير تتبيب بالي ربنا تمنى مسجد لهم حاجة في هذا كم فوق ما زادوه مسجد لهم حاجة غير تطبيق إلا هلاك فرس هلاك إلا زيد لهم هلاك فرس هلاك وزيد لهم خسارة فرس خسارة وكرابة فرس كرابة غير تطبيق غير تخسير وزيد لهم حاجة إلا خسارة وهلاك فرس هلاك ويمن كل من اللي بيكون مشرك بدر الدنيا ده وبتاع ما خسارة كل من اللي بيكون شنو مشرك بدر الدنيا ده وبتاع ما خسارة أجل لو يشرك الله كان من سلام كان من شيطان كان من جنون ما بينافع الله وبتاع بدر الدنيا إني ما شنو ما خسارة وكذلك أخذ ربك إذا أخذ القرى وهي ظالمة إن أخذه أليم شديد وكذلك يا زكال ولي وكذلك يا زقالودي أخذ ربك أدبت ربنا تك كان وصل إذا أخذ القرى كان كان استبيلي يا زدي أدبت ربنا تك كان وصل كان استبيلي وأدبت ربنا تك كان وصل كان استبيلي كان استبيلي دي ليه ربنا ديسو من ده
adab tarabuna kanja amsu kana salbabele gamtu kana sabele di le gamtu kana sabele wa hiya dhalima adab tarabuna gamtu kwa anas jobele bata anas susunu dhalimin nyakamin haramia ظالمين عبد ربك أدام تسيد الكلى كده إذا أخذ القرى كان أمسك بيني وهي ظالمة ولا كان ظالمين كذابين خبثين ها يا أدام تربون كان جدي ليه أدام ليك يقول كفين إن قبل شك أخذه أدام تربون يكون عليم تواجع قواجع أدام تربون يكون شنو عليم أتابع شديد واجع شديد حار واجع نعم يا ناس إن في ذلك لآية لمن خاف عذاب الآخرة. أسمع the conclusion. Kisa saba wadi. Kisa saba التجلي تدي. تفهم؟ Kisa تنسمونه. يا جماعة kisa saba. Arabuna kile mnene de Gisa tanasumuno. No. Hud. Shuaib. Saleh. Musa. Lut. Fadluai. منو ثمود أنا ثمود مدري بس يا ربنا سألك يتكلم ليتا إن حقيقة بلا شك في ذلك في جيسة سابع لنا كلم ليتا سابع ما تنسيتو جيسة سابع تربونا وتربونا ما قال تدري ليتا جيسة دي إذا كلا سو كلم ليتا وكلا سو دي ليتا عاقل وفاهم يتقول كلام ده فاقل ما فاهم تاكي sawa wajana lo sola nasi ta kom saba de kuno kele milite awot abra dusu minna awra dusu minna awra dusu kutu fagiri taki ya sara bona garja kikel in hakika bila shaka fi dhalika fi gisa saba na kele milite de la ayatan fogo ibra anazofikiri fogo maana anazofikiri ini silo maana anazofikiri fogo fikisa sabade ini silo maana anazofikiri ibra ini silo maana anazofikiri fogo wali sulu fogo faida ini silo maana anazofikiri fogo wali silo maana anazofikiri fogo sunu faida anazofikiri fogo faida fikisa sabade maana anazofikiri fogo anasurumino faida ina fi dhalika akafikisha saba monene alina kila mnaitede la ayat fogo ibra تفكيري تلقومان مموعظة لكن لقومان مموعظة ده بلا ناس كله لمن خاف عذاب الآخر. أنا ساعات بفكر في كلامي أنا ساعات بخاف عذاب ده لكن أنا ميتة إنما بخاف ربنا أنا بخاف عذاب ما في لأن ساعات بخاف عذاب آخرة يا بلغو منفعة من جسول منفعة يتمون بلغو يوم بخاف ربنا زي ما ربنا هذه بنات الآسي كما الفوتو بس بلا شك كما نجي كل كمان ربنا بيسمون كبير لا تبانا سدي
anasema ndio vikafu bila ko faida min kalam tarakuna de bila ko najah min kalam tarakuna asaka inna fi dalika hakika fi kalama rabana kele mode ugisa rabana futulita wode foko manfa liman khafa la zola al-kafu adab al-akhirah كاب أدابت يوم القيامة يوم تمشي ذلك يوم مجموع له الناس آخر وشون ذلك يوم نادي يوم مجموع له الناس يوم على ناس جلين بانهم فوق يوم مجموع له الناس يوم على ناس جلين فوق بادوم على سياتو الجريم بدون بوكو ظالم مظلوم الظالم ظلم أقوانا وبركو بعد ما أقوانا لو ظلم ظلم أقوانا وبركو بعد ما ظلم ما أقوانا لو ظلم يوم مجموع له يوم الناس كلهم بدون بوكو أنا استولان أني تاينون أنا أينون إنا أينون نما أينون ناين أبو آدم نما أين أمنا هوا ناين في ومتنا ولا نما أين لكن يوم نادي يوم مجموع له الناس يوم الناس جيلين بدون سوا يوم الناس جلسوا جيلين بدون أناس صالحين كل بدين بعدنا طائعين كل بدين بعدنا محسنين كل بدين بعدنا ها يلا كمان مجرمين كل بدين بعدهم عاصين كل بدين بعدهم كافرين مشركين منافقين كله يوم مجموع له الناس يوم الناس بدين بعدهم فوق ويوم نادي ما فازولا بيكون absent ما فازول بيكون ماف في البادو نادي ما فازول بيكون شنو ماف تو بيكون I'm so busy أنا busy كذا كنا نروح في business تاعي no business كله خلاص يوم business الفيها سيدي ترى كده ما ترى أنت بروين أنت سعيد أو أنت شقي أنت سعيد أنت نسمعك كويس أو أنت شقي أنت ما نسمعك كويس يوم ده أنا سكرونا ودي أبزين ما فعل بيكوس بكنا يوم مجموع له الناس وذلك يوم مشهود ويوم ونادي يوم باينا أنا سألتعولا كل باين يوم ده ولا سألتعخر كل باين يوم ده ولا سأوستدين كل باين يوم ده مشهور يوم الباينو ما فزول ما باين يوم ده ما فزول ما باين شنو يوم نلبسه يوم تيسا وما نؤخره إلا لأجل معدود أين ربنا يتكلم لنا وما نؤخره نما آخر يوم ده نما آخر يوم ده نما كنت يوم ده كده موسر بوام إلا لأجل إلا سبب تمدى معدود الكلام ما يسمى